فهمتي علاش؟ الا بغيتي تقسم خصك تحكم، بغيتي قال لك فرق تسود، هي واخا مقسومة كاين الواحد والجوج والثلاثة. دابا الا دخلتي على يدك اليسار كاين الواحد وكاين الجوج وكاين ثلاثة وكاين الربعه، وعلى يدك اليمين من الجهة الاخرى كاين الخمسة والستة والسبعة والثمانية وغادي حتى الجناح 11 فين كاينين الشياب. عكاشة خصها تقسم على جوج، واحد كل هاد الواحد والجوج والثلاثة والربعه يدار لهم باب ديالهم بوحدهم، تولي عكاشة واحد، والخمسة والستة والسبعة والثمانية يدار لهم باب ديالهم بوحدهم، وكل وحده يكون عندها مدير ديالها ورئيس معقل ديالها، وتشد دوك الموظفين اللي كاينين دابا كاملين في عكاشة تفرقوا مع الحباسات، كل واحد صيفطو لشي حبس، وتجيب موظفين جداد كما داروا في اكادير في ايش ملول. ايش ملول كانت شايره بحال عكاشة، كانت السيبه، كانوا فيها التليفونات لما الساهيه القرقوبي الحشيش. ملي جا واحد المدير، هادي هي الخطة اللي دار هاد المدير هذا اللي جابوه قصيور، واحد المدير راه نسيت ليه سميتو، قصيور فيه واحد الضربة في راسو، فيه واحد الجبده وقال ضاربو شي واحد غادرو من اللور. هاد المدير هذا اش غادي نقول لك، نهار جابوه دخل مع البواجده، قال لهم عطوني مانطا، عطاو مانطا دار تحت منه، لبس واحد الجلابه مشقوبه ويتفيكشا مع البواجده. فين قال لهم دخلونا للسيلونات الخطر، والسيلونات اللي فيهم ممنوعات وفيهم العصابات. كيدخل كيريح كيدور عيني تشوفو مع في ديك الضربة في راسو، تقول هذا ابو جادي جايب على الكيف ولا جايب على النفقة، كيبان راجل موقر. كيريح، ملي كيريح كيدور عينيه، كيريح واحد ساعتين ولا 3 السوايع هو كيدور في عينيه، كيعرف فين كاين الخزين، كيعرف فين كاين الدكاكه، كيعرف في السيلون كيفاش داير. اش كيدير؟ كيقول لهم عطوني appel باغي نهضر مع دارنا. كيعطيو appel، لما كيعيط الرئيس المعقل كيقول له يدخل، جيب السيبو اجيو دخلوا، غنسيتوني هنا. صافي ملي كتدخل السيب كيبداو يقلبوا la faille، عارفين داكشي فين كاين وكلشي فين كاين، كيخليوه بوحدو في السيلون، بنادم ما كيفهم والو. كيعاودو يخرجوه ثاني، كيشتشو داك السيلون، كيفيكشيهم، كيدخلوه لشي سيلون عاوتاني خطر. مالكم ما مالكم، ما دخلش علينا la faille هادي. كيعاود عاوتاني نفس الفيلم، غاد ليه عاوتاني نفس الفيلم. يعني هادشي هذا الا بغى يخدم المدير ولا رئيس المعقل راه يعرف كيفاش يخدم. راه سير طال دابا على بني ملال، ما كاينش النفش، ما كيدورش، ما كاينش التليفون. مؤخرا كان فيها خرخوري الخنقه ديال بصح، ريحه الحشيش قال لك اللي شافها واللي شمها واللي كماها كياكلوا العصا، النفش ما كيدورش. يعني الا بغيتي تخدم راه غتعرف كيفاش تخدم، هذاك الشيء راه باين. الفساد الا بغيتي تحيدو راه غتعرف كيفاش تحيد الحشيش وتحيد اي حاجة. فرق هذاك الحبس على جوج قسم، وشتيت ليا الموظفين كلهم اللي كيبيعوا كلشي خصهم يتبدلوا، كلشي خاصو يتبدل. شكون اللي غيبقى؟ يبقاو هذوك اللي في الكريم ادارة، ما تخلي حتى شي واحد. جابوا واش داروا في اكادير، جابوا موظفين الكارو ما كيكميوش، الكارو ما كيكميش، من باقي صغير، l'entraînement والماكله كيعرف ال service، خو الساروش يقول لك الساروش خوك والحباس عندوك. تبغي تعطيها مناضل تقول لك اما انا تبرد على الصيف كتكون الحرارة شابه، تقول لك اما انا تبرد، هو يقول لا بغا تدبر ليا عليها. كلهم موظفين كلهم عندهم بيكالا، اللي عنده سي 90 كيتراتبوا جوج على سي 90 وكريم وخدام والحبس مخنوق. الا بغيتي الحلال ماشي بحال الموظفين عندنا هنا كتلقى عنده بورش، كاين اللي عنده هنا مرسيدس، كاين اللي عنده مشروع ديال المشروع ديالو. ما كنعرف موظفين بلا ما نسميو كانوا في الإصلاحية، يعني عندهم حلابة واحد وتسباشة بلا ما نسميه، كانت عنده ديك الوقت ليوناردو 300 داير 5 المليون، وعندهم حلابة سباشة. وعندهم projet اخر في لاله مريم، وراه ولد لاله مريم بلا ما نسميه، خو كان الله يعمرها دار، كان بجناح واحد. ديما راه كان مصاحب مع الفرمليه ناديه الزرقاء. يعني الا بغيتي تحكم راه ساهله. اش باش الا بغاو هما باغيين يخليو داكشي، لان كاينه شي حاجة ربما هذا رئيس المعقل حتى هو كاينه شي حاجة كيشد. هذا هو كنت كنعقل علينا في بني ملال، كانت عنده واحد ال spirit مسطيه، ديك ال spirit الاولى، ديك الروكيطه. ها هو جا هنايا، عنده دابا عنده وقيلا مرسيدس 190. يعني الا بغيتي تحكم عكاشة راه ساهله، راه كاين الحل. خاصك تحيد السوسه. شكون هما السوسه؟ هما الموظفين الطاكسيات. بلا ما نهضر نولي مسبب شي واحد في كارثه. الموظف انا كان كيمد لي كل سيمانه 25 غاتل لهنا لهنا، بلا ما نسميه، بلا ما غاتل لهنا لهنا الحبس. قال لك مخنوق و 25 كتوصلني هنا من الليل الليل ديموما. راه بزاف ديال الثغرات. عاوتاني من الفرملي، هذوك الفرملي اللي عركو كيجيب القرقوبي، واخير حاجة في الحبس راه هي القرقوبي. الموظفين خداو عامين ديال الحبس، حق الموظف تا هو عامين ديال الحبس. ايامات ديك بن سوده اللي كانوا عنده classeur عامر حشيش الكيلو ونص، ما عرفتش كيلو شي لعيبة، classeur جايبو من التكوين عامر حشيش، وما قدرش المدير ما قدرش يتابعو. علاش؟ المدير اش دار؟ دار واحد الغلط خايب ملي وصل التكوين، حيت في راسو العجينة. ملي وصل التكوين وقف الموظفين قال لهم بلاتي ما تدخلوش، دخلوا بوحدو للقسم ديال التكوين. الدراري مريحين في التكوين، مشى direct لل classeur، classeur بعيد على هاد بن سوداد، حطو في طاولة اخرى. مشى لل classeur هو يهزو، هز ال classeur عامر حشيش ويديرو تحت طوابق ويتمي خارج. بغاو يدويو مع الموظفين اش داكشي باش داكشي، قال لهم حتى واحد ما يدوي معايا. مشيتي حطيتي ال classeur واش يتعمر rapport، جاو موالين الوقت، جات cinquième، بغاو يتصنطو ما لقاو لمن يتصنطو. قالوا لي منين جبتي هاد الحشيش سيد المدير؟ قالوا لهم شنو من التكوين، هما الموظفين شاهدين. الموظفين داروا فيه، قالوا لي حنا ما دخلناش معاك للقسم، حنا ما شفناش هاد منين جبتي هاد ال classeur. يعني انت طيح شي بالموظفين، يعني بحال الموظفين فاسدين. يعني كاين واحد العصابات ديال الموظفين راه داروا النقابة على المدير، راه المدير يضرب عام ولا ما يكملش عام في عكاشة يهرب. الموظفين دايرين نقابة بيناتهم، كتلقى 10 12 موظف متحدين بيناتهم. جي عاوتاني بالليل كاينين ديال الليل عاوتاني كتلقى 12 20 موظف متحدين بيناتهم، وهما بيناتهم وطيحوك. لا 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 جاشفك شي واحد ما يعقل عليك، كله كيضرب على راسه، ولكن قدام المدير كيتشاهدوا بيناتهم. يعني ما الدري هذا اللي ماشي شنو خصنا نعرفوا السبب علاش، الا كان منتحر اشنو السبب اللي دفعو ينتحر، اللي خلاه ينتحر. ما يمكنش بنادم مريح ينتحر وراه ضارب، قال لك ضارب 6 سنين، غادي في 6 سنين ما بقى عليه والو، بقات ليه 4 سنين، راه كيبان ليه la classe، بقات ليه transfert. السبب علاش انتحر، يا اما كان باغي يخرج يمشي يحضر لمو الدوينه ودار داك الصداع وخلاوش، وربما عنفوه. عشان المهم مسجون اكذب عليه، انت مالك سير معاه بالسياسة، قول له واخا حنا غنشوفوا لك هذا المشكل هذا ان شاء الله راه تقدر تخرج، ويجي عندك الغد يقول له ودي راه ما بغاوش، راه ادارة السجون رفضات لك. ماشي يجي عندك يقول له لا ما عندناش حنا داكشي، صار تقول لا هادي لا هادي، تكبر به. بنادم ما عنده الحبس راه 10 سنين ديال الحبس، راه 120 شهر، راه لا اله الا الله. فهمتي علاش؟